بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المصطفى محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. قال الله تعالى في كتابه الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم: وجاء رجل من أقصى المدينة يسعى قال يا موسى إن الملأ يأتمرون بك ليقتلوك فاخرج إني لك من الناصحين. فخرج منها خائفا يترقب. نقف على بعض مضامين هذه الآية المباركة من سورة القصص. أولا، موسى عليه السلام كان يعيش في مجتمع يملأه الظلم. كان فرعون يدعو بأنه إله، وكان قد سلط نفوذه على بني إسرائيل آنذاك، وموسى في داخل هذا المجتمع كان يعاني من الانحرافات الموجودة في داخل ذلك المجتمع آنذاك. رجل مؤمن من أسرة آل فرعون، حزقيل المؤمن، ولكن كان يكتم إيمانه ولا يظهر إيمانه. مؤمن في الداخل، يترقب لموسى، ينظر لموسى الذي بيده شرائع الله جل وعلا، وكان يترقب به. فعندما صارت المؤامرة في داخل قصر فرعون، فأسرع القرآن الكريم يوضح، يقول: وجاء رجل من أقصى المدينة يسعى، يريد أن يصل إلى موسى، فيريد أن ينقذه من فرعون. فقال له: اخرج من المدينة فإن القوم يأتمرون بك، يريدون قتلك. وهذا من دافع الإيمان. كأنما ظاهر القرآن الكريم في العدل الإلهي بأنه القرابة لا تنفع، وأكبر دليل على ذلك بأنه سلمان المحمدي من بلاد فارس، وأبو لهب عم للنبي صلى الله عليه وآله. ولكن ننظر إلى الإيمان والقرب الإلهي. ولذلك الله جل وعلا عندما يختار بعض الأولياء لا على التعيين بأنه يريد أقارب النبي، من كان عنده قرب لله جل وعلا. فكان أبو لهب عم النبي، مع العلم في بداية صدر الإسلام الناس عندما يفدون إلى المدينة يسألون من؟ يسألون عم النبي صلى الله عليه وآله، يسألون أبا لهب، فيقولون له: ما رأيك بمحمد؟ ماذا تقول به؟ يقول: إنه مفتري كذاب.
لماذا؟ لأن النبي صلى الله عليه وآله سفه أحلامهم، بينما سلمان المحمدي الذي جاء يسعى من بلاد فارس يبحث عن الحقيقة، يريد القرب الإلهي. فعندما رأى سلمان النبي صلى الله عليه وآله قال: أنت محمد، أنت محمد ابن عبد الله. كيف عرف؟ عرف بداخل القلب والإيمان والارتباط بالله جل وعلا. فحزقيل كان من أسرة فرعون، فعندما ائتمروا على موسى ليقتلوا موسى عليه السلام جاء إلى موسى فأبلغ موسى بأن يخرج من المدينة لا ضير، حفاظا على الشريعة، دفاعا عن النبي، دفاعا عن حرمات الشرع المقدس. قد أوعز لموسى. قبال هذا موسى القرآن الكريم ماذا قال؟ قال: فخرج منها. موسى عليه السلام خرج من المدينة. بمجرد أن جاء حزقيل فأخذ النصيحة وظاهر ثقة المؤمن، بمجرد أن قال له أن القوم يأتمرون، هذه مصداقية ظاهر حال المؤمن. الظاهر أن موسى عليه السلام يعلم بإيمان حزقيل، وإلا لم يتماهل، لم يقول موسى: وبأي شيء يقتلونني، أنا ما عندي ذنب حتى يقتلونني. فأخذ النصيحة من المؤمن، وهذا من أول علامات المؤمن بأنه الواجب نصح المؤمن، بأن الإنسان إذا كان على خطأ يجب على المؤمن الآخر نصحه. ولذلك يقول الرواية: المؤمن مرآة المؤمن. خرج منها موسى، خرج من المدينة. موسى لم يكن عنده خطة مسبقة حتى يذهب إليها، كأنما ما عنده خطة مسبقة يسافر إلى مثلا مكة، يسافر إلى مدين، يسافر إلى الشام، إلى الحجاز. لم تكن عنده خطة مسبقة، وإنما كان التوكل على الله جل وعلا. توكل على الله، ومن يتوكل على الله فهو حسبه، إن الله بالغ أمره، قد جعل لكل شيء مخرجا. فقه بأنه كل إنسان يضع ثقته بالله جل وعلا يجعل له مخرجا. ولذلك تجدون القرآن الكريم عندما نرى في بعض الآيات في القرآن الكريم، انظروا في سورة التوبة: إذ يقول للرسول، صاحب النبي صلى الله عليه وآله ماذا؟ يكرر على النبي: يا محمد، نحن في الغار وجاءوا مشركي قريش وسوف يلقى القبض علينا. يقول الفعل المضارع يدل على الاستمرارية. ولكن موسى عليه السلام عندما قالوا بني إسرائيل: يا موسى إنا مدركون، قال مرة واحدة الفعل الماضي: إن معي ربي. الله ثقته وفعلا متوكل على الله، والبحر أمام موسى، وجاء فرعون وجنود، ولا مفر إلا لله جل وعلا، فقال: اضرب بعصاك، فامتثل لأمر الله. فالقرآن الكريم قال: فخرج منها موسى خائفا يترقب. البعض يقول بأن موسى خائف من القتل. أبدا أخوان، الأنبياء أولى بطاعة الله جل وعلا. الأنبياء لا يرون إلى الدنيا كما نرى أنا وأنت وزيد وفلان، أبدا ما عندهم ملذات للدنيا. يعلمون ويجزمون ويعتقدون بأن الدنيا ممار، وهذا ما جاء على لسان الأولياء والأوصياء أمثال علي بن أبي طالب صلوات الله عليه. هذا يقول.
يا دنيا إليك حمدي، أبي تعرضت أم لي تشوقت، لا حان حينك هيهات غر غيري، قد طلقتك ثلاثا لا رجعة فيها، فعيشك قصير. كم يريد يعيش الإنسان؟ 100 عام؟ 1000 عام؟ نوح 1000 عام إلا 50. أين نوح؟ أين نوح؟ أين الأنبياء؟ أين؟ فالموت حتمي، الموت حتمي. فموسى عندما خرج من المدينة خائفا يترقب، خائف على ماذا؟ على الرسالة واكتمال المهمة، هذا خوف موسى، وإلا لم يكن خوفه على نفسه أبدا أخواني، خائف على حمل الرسالة. انظروا إلى أين وجهه الله جل وعلا، توجه إلى مدين. مدين كأنما تقع بين الحجاز والشام. القرآن الكريم انظروا أحبتي ماذا قال موسى؟ قال ربي نجني، توجه إلى الله بالدعاء، وهذا من أهم سلاح المؤمن. ادعوني أستجب لكم، قل لعبادي إني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعا. ماكو داعي تتوسل بزيد وفلان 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 وتقول بلي الدعاء بظهر الغيب مستجاب، ولكن لو كان الإنسان عنده قرب لله جل وعلا لا يحتاج أن يقول لزيد ادعوا لي ودعاءكم أبدا. هو القرآن الكريم قل لعبادي، الآية المباركة أولا الله جل وعلا نسب العبادة إليه بياء النسب، عبادي، وإن كان عاصيا، فالله سبحانه وتعالى قال عبادي، قل لعبادي ادعوني مباشرة، ادعوني أستجب لكم. فالقرآن الكريم قال ربي موسى نجني، يعني الالتفاتة الأولى بأن موسى عليه السلام اتجه إلى الله جل وعلا، قال رب نجني من القوم الظالمين. وكيف لا، وكيف لا، قوم ظالمون ونبي من أنبياء الله، أيهما أقرب؟ هذا بلاء، أيهما أقرب؟ يتبعون موسى ليقتلوه، وموسى يدعو الله جل وعلا. وما هكذا الظن بك يا الله جل وعلا، فلا بد أن ينقذ موسى عليه السلام. قال القرآن الكريم ولما توجه تلقاء مدين، في طريق مدين باتجاه مدين، قال عسى ربي أن يهديني سواء السبيل. توجه إلى مدين ووجد هناك، لنرى موسى كم يهتم بالرسالة الإلهية، سواء كانت عن طريق التقوى أو عن طريق العمل مع الإنسان، وهذا هو الدين معاملة. قال ولما ورد ماء مدين، ماء كأنما بئر أو عين مال ماء لهذه المدينة مدين، يجتمعون أهل مدين يأتون إلى هذه العين فيشربون منها، يسقون أغنامهم، يسقون مواشيهم، يسقون إبلهم إلى غير ذلك. ولكن كل أهل مدين يتجمعون في هذا المكان. ولما ورد يعني وصل ماء مدين، وجد عليها أمة، أناس يجتمعون حول الماء، حول البرك، حول العين، حول البئر، من الناس يسقون، كأنما أحدهم يأخذ ماء إلى أهله، الآخر إلى مواشيه، الآخر إلى نفسه، وهكذا. ووجد موسى عليه السلام من دونهم امرأتين تذودان كأنما منعزلتين، هذه المرأتين منعزلتين. وجد موسى عليه السلام امرأتين تذودان منعزلة، يعني على جنب. أراد موسى أن يسأل، تكليف،
سبب ومسبب. بعد الاهتمام بأمور الناس، الاهتمام بأمور الناس. ولذلك النبي يقول أوصيكم بالضعيفين، نساءكم وآماءكم. المرأة ضعيفة، هذه أمة، والأمة فيها رجال فيها شباب، أولا من باب الحجاب بالنسبة إلى النساء، بالنسبة إلى المرأتين من باب الحجاب منعزلتان. لماذا؟ نأتي إلى السبب. والأمر الثاني لأهمية موسى عليه السلام. موسى عليه السلام يعرف أهمية معاملة الناس ومساعدة الناس. قال ما خطبكما؟ لا، ما خطبكما؟ قالتا لا نسقي حتى يصدر الرعى، حتى يذهبون ويكون لا يوجد شيء على العين أنذاك. الآن بعد وأبونا شيخ كبير لا يقدر أن يأتي مع الأغنام ويسقي، فنحن نبقى هنا حتى تصدر الرعاة تذهب، ثم بعدها نسقي أغنامنا. مساعدة من باب مساعدة الآخرين. ولذلك إخواني خاصة طلبة العلم، عندما ترى امرأة تبكي مثلا لا بأس، لا ضير، اسألها ماذا تريدين؟ هل من حاجة؟ قد تكون فقدت أموالها، قد تكون لا مأوى لها، قد تكون لها عندها مشكلة، هذه على عاتقنا. لا تذهب بعيدا بأن هذه المرأة تبكي وأنا ليس لي مدخلا فيها، لا أبدا، اسأل مساعدة الآخرين. وما كان لله ينمو إخواني. فقال فسقى لهما. انظر إلى المساعدة. أخذ موسى ينقل الماء ويسقي أغنام المرأتين، ثم تولى إلى الظل. انتهى عمل الحاجة فقط، أكمل الحاجة موسى ثم أوى إلى الظل. بعد ما دخل في شؤونهن الداخلية، ما سألهن عن الأسماء، شنو اسمك وشنو اسمك ووين بيتكم ووين كذا، لا أبدا. بمجرد ما يراه الله جل وعلا الحاجة بأن هذه المرأة أو هذان البنتان لا يسقيا أغنامهم حتى يصدر الرعاة، كمل الحاجة التي فيها مرضاة الله جل وعلا. ثم موسى تولى إلى الظل. هناك نخلة شجرة وتحتها ظل. وترون أن موسى لا يوجد عنده لا أهل لا أقارب لا أخوان لا أموال لا مأكل لا مشرب لا فراش، تجرد تماما عن أمور الحياة. ولكن الهم الأكبر هو خدمة الله جل وعلا لأنه رسوله، وطاعة الله جل وعلا، طاعة الله، تجرد عن كل شيء. قال القرآن فسقى لهما ثم تولى إلى الظل فقال ربي إني لما أنزلت لي من خير فقير. أنا توكلي عليك، والخير كله يجي من عندك، الرزق من عندك، العطاء من عندك، الرحمة من عندك. إذا أنت تمنع عطاءك أنا فقير، أنا لا حول ولا قوة. ولذلك إخواني العطاء ينقسم إلى قسمين: عطاء بمن وعطاء بغير من. العطاء بغير من عطاء الله جل وعلا. إنا أعطيناك الكون. تفسير واحد قيل الخير الوافر، الخير الكثير. الآن أنت بينك مع نفسك واحسب النعم التي الله سبحانه وتعالى أعطانا إياها، لا تعد ولا تحصى كمان، ولكن فيها مقابل. بدون من لا يمن عليك. طاك البصر، السمع، الشم، الذوق، الراحة، الصحة، الستر، العافية، الشأنية، كل أمور الدنيا أعطاك إياها جل وعلا بدون من. نحن بماذا نقابله؟ بالمعصية. كثير منا معصي إلا المعصوم صلوات الله عليه. كم لا نستحي من الله جل وعلا،
ولذلك أمير المؤمنين عندما يسجد ماذا يقول؟ اللهم عبدتك لا خوف من نارك ولا طمع بجنتك ولكن وجدتك أهلا للعباد. تستحق واحد يعبدك، أنت أنطيتني نعمة واحدة، اللسان، هذه اللحمة التي يتكلم بها الإنسان. إخواني، اللسان يتقسم إلى 5 أجزاء. قيل الأول بأنه يدل، أو هذا الجهاز القيم، هذه الأجزاء مثلا المقدمة تدل على المرورة، والميمنة تدل على الحموضة، والميسرة تدل على الملوحة، وقسم منه يدل على الحلاوة. لسان قطعة واحدة بعد تجعلك تتكلم بحمد الله، معاملة بغير الناس. ولذلك الإمام السجاد صلوات الله عليه بالصحيفة السجادية ماذا يقول؟ اللهم كلما قلت لك الحمد وجب علي أن أقول لك الحمد. لماذا؟ لأن بسبب التكلم باللسان يجب أن نحمدك يا رب. لاحظوا، فإذا النعم لا تعد ولا تحصى. غدة في دماغ الإنسان تعطي 13 نوع من الانقلابات النفسية، تعطي الشجاعة والكرم والبخل وإلى آخره. رأس الإنسان يقولون علماء الأحياء عبارة عن صندوق أو عبارة عن عظام متسننة متداخلة مع بعضها، مكونة هيئة صندوق خارجي لحماية الدماغ من المؤثرات الخارجية. أليس هذا من نعم المولى جل وعلا؟ دعك عن التحليل الطبي، فنبقى في الآية المباركة. قال: فرجعت بنات النبي صلى الله عليه وآله، رجعت من الوقت في بكر النهار، سأل شعيب صلوات الله عليه: ما الخبر؟ يوم جئت من وقت. فجاءته إحداهما تمشي على استحياء، بخجل واستحياء. انظروا إلى المعاملة، انظروا إلى الله جل وعلا. من يزرع خير ماذا يجد؟ خير. من يعمل مثقال ذرة خيرا يره. هذا عمل موسى. جاءته إحداهما تمشي على استحياء قالت: إن أبي يدعوك ليجزيك أجر ما سقيت. هذا دعاء موسى استجاب الله جل وعلا. ماذا قال بالآية السابقة؟ قال: ربي إني لما أنزلت لي من خير فقير، دلني، أريد من عندك العطاء. الآن جاء العطاء إلى موسى. قالت: إن أبي يدعوك ليجزيك أجر ما سقيت لنا. صار غني مادي، صارت عنده أموال راح ينطي. وشلون العطاء الآخر؟ ما سقيت لنا. فلما جاءه، إجا موسى. هكذا ينقلون الرواة، يقولون موسى عندما جاءت هذه المرأة، هذه الفتاة، قالت: يا موسى إن أبي يدعوك ليعطيك أجر ما سقيت لنا. ماذا قال لها؟ قال: سيري خلفي وسيريني. لاحظوا، سيري خلفي وسيريني. لماذا؟ ما هو الخبر؟ حتى لا يأخذ ما أخذه الشيطان. فهي خلفه تسيره، اذهب يمينا شمالا، إلى أن وصلته إلى بيت النبي شعيب عليه السلام. يقول: فلما جاءه وقص موسى عليه القصص من البداية، من بداية خروجه من مدين أو قبل خروجه إلى أن وصل إليه، قال: لا تخف، نجوت من القوم الظالمين. الآن موسى صار غني مادي، والآن جاءه تأييد معنوي من نبي آخر، إلى أن نبي الله جل وعلا قص عليه نبي الله شعيب، ثم أيده، سدده الله جل وعلا وأعطاه الشريعة وأرسله مرة أخرى إلى فرعون. ولذلك إخواني تجدون في كل التاريخ وكل الأزمنة التي مرت بعث الله سبحانه وتعالى 124,000 نبي لإصلاح الإنسان،
لمصلحة الإنسان. وأي مصلحة؟ يريد الإنسان ما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون، ليعرفوا الله جل وعلا. كيف نعبد الله جل وعلا؟ عن طريق أوليائه. ولذلك تجد الأولياء والعظماء، مثلا الحسين عليه السلام. الحسين قدم كل شيء لطاعة الله جل وعلا، كل شيء، أعز شيء قدم الحسين. قدم الأموال، ترك البيت، ترك الأموال، اصطحب معه العيال، قدم الأولاد، قدم الصحبة لأجل شيء واحد. ما هو الشيء؟ هو مرضاة الله جل وعلا، طاعة الله جل وعلا. وطاعة الله تتعلق بطاعة الإنسان وقربه لله. أنا إذا أكون نقي، إذا أكون مخلص، إذا أكون عندي ورع، عندي مخافة، وفي كل عمل أنظر الله جل وعلا يراقبني، هكذا يكون عندي مخوف من الله جل وعلا. في هذه الرواية وأختم، كيف أعتقد بأن الله قريب مني؟ يروى بأنه يوم من الأيام امرأة علوية في أحد الأماكن، لا أريد أن أذكر المكان، هذه المرأة جاءت إلى حداد فقالت له: أعطني أموال. المرأة ذات حسن وجمال، قال لها: أعطيني نفسك وأعطيك أموال. الآن هو تجرد عن رحمة الله، تجرد عن طاعة الله، لا ينظر، كأنما الآن الغرائز هي التي تسوق الجسد والعقل. وهذا الذي مثله القرآن الكريم، قال: تحسبهم كالأنعام بل هم أضل سبيل. إذا الإنسان تحرك شهوته أصبح أضل من الأنعام. وإذا لا يحرك العقل فقط، ثم الشهوة بعد العقل. القرآن هكذا يقول: دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى. هذا الرقي. فقال لها: بلي. قالت: أذهب إلى البيت أفكر وأرجع. بعد يومين رجعت هذه المرأة صاحبة الأيتام، قالت له: ألا أعطيتني؟ قال: بلى، أعطيك بمجرد شرط الأول، توفي بشرط الأول. قالت: أوفي بالشرط، ولكن لي 3 شروط. أما الشرط الأول، قالت: أن تفعل ما تريد بحيث لا يرانا أحد. الشرط الأول تفعل ما تريد أن لا يرانا أحد. الشرط الثاني أن تكتم هذا السر أبدا. الشرط الثالث أنا وأنت بمفردنا. قال: بلى، وافقت. فأخذها وواعدها في بيت، وأخذ المرأة. دخلت إلى البيت ودخل الرجل، وكان قد سول وزين له الشيطان سوء أعمالهم فأضلهم عن السبيل. كان فرحا. نظر إليها، قالت: لماذا أخليت بالشروط؟ قال: أنا أوفيت بالشروط. هل هناك من أحد معنا؟ قالت: أنسيت الله جل وعلا؟ ألم يقل لموسى وهارون: اذهبا إني أسمع وأرى؟ فهو شاهد، يسمع ويرى. فأخذ الرجل يرتجف. قالت: ثم قلت لك لا تبدي هذا السر. قال: وأنا كذلك. قالت: أنسيت قوله تعالى: يوم تبلى السرائر؟ ما بالك بعد. قالت: وقلت لك أنا وأنت بمفردنا؟ قال: بلى وهو كذلك. قالت: وأين عتيد ورقيب؟ كل سيئة أمرت بإثباتها الكرام الكاتبين الذين وكلتهم بحفظ ما يكون مني، وجعلتهم شهودا علي مع أحسنت جوارحي
وكنت أنت الرقيب من علي من ورائي والشاهد لما خفي عنهم، ولكن بفضلك سترت، أخفاه جل وعلا وستره جل وعلا. وفي هذا الإنسان يرجع مرة أخرى إلى السوء. ولذلك يا أحبتي اطلعوا على دعاء التوبة للإمام زين العابدين صلوات الله عليه بالصحيفة السجادية. الإمام زين العابدين قد أسس منهاج فكري عقائدي في كل الجوانب في الصحيفة السجادية في زبور آل محمد، وهي تأتي بالمرتبة الثالثة من بعد نهج البلاغة. اطلعوا عليها فإنها تهوى إليها النفوس، تهذيب للنفس وعلاج للأرواح. فنسأل الله سبحانه وتعالى أن يقينا شر الشيطان وأن يعصمنا من سوء الشيطان. اللهم بمحمد وآل محمد وفقنا لما تحب وترضى يا الله. وإلى شرف النبيين وشيعة أمير المؤمنين ومن مات على حب الإيمان نقرأ سورة الفاتحة معطرة بالصلاة على محمد وآل محمد.